بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اسكي حجة تسريحهم فتنا. سبحان الله بمالتي. اسكي حرقاتي حجة بزخاهم فتن ويبنا يزخون السبن دحر سريحو. أبنت سكنة يا بنات أولي قتلك خون خليوه ادخل الآن. اسكي أتياراني بس تكنولوجيس كم زفول جزء زبلكم ده حزي سريحو طعمي زحرك أنسى الاسكي تالت شو خبره. اوكي اتيادو وعملت لك دعوة. اوكي وين ابيد انا اسكي بينا حجة خبز تساتسوا عن الله مالتي كفت. استاذة دخلت الان على اللايف، الان قاعدة احاول بالموبايل بلكن نشتغل الكاميرا. دخلتي في صفحتي في قدرتي تدخلي استاذة سعاد؟ انا دخلت. طب صرتي معي ولا لسه؟ لا انا على اساس فتحت شو اسمه ادخلي على هذا على اساس انا احاول بالموبايل. الان ادخلي في اللايف تبعي. ادخل اللايف تبعك يعني ايه. سكر اللايف تبعي. سكر اللايف تبعي. اتركيه. ايوه نحاول عشان قلتي لي حاولي. خلينا نحاول بهذا بدون ما تسكري حاولي. هاعتذر من الحضور. لا حول ولا قوة الا بالله. استاذة فتحت اللايف عندها لانه قالت لي جرب الاول انتي. نحاول الان اذا زبط. اشوف سكي الناس التانيين. جوهرة ممكن الواحد يبعت كاميرا. ليش مش زابط اليوم؟ الله المستعان. دخلتي استاذة؟ كم زيت مالنا بقت مالنا ابراهيم زابينا مالتو كايو ناونا هبناها توسيدني عشان كذا. ابنها تاعتياني راس ندقنا واي يا توتنغانا معلش تتصبيو تحملوا. ايش المشكلة جوهرة؟ الكاميرا مش قادرة ادخل الاستاذة عابدة، فمحتاجين مساعدة بس مش لاقين. بسم الله بالله بسم الله قلنا بسم الله. شوف اذا فعلا هو يشتغل للناس. ايوه شوفي لما انا اكبس الناس التانية بيطلع الكاميرا، اكبس عليكي يطلع كاميرا. بلكن هي الان وين هي؟ ما دخلت. ربما الان ينفع. استاذة دخلتي؟ نحن في انتظارك. عملنا لها احراج دخلت. انا انتظرك. ما دخلت لسه.
طيب بزعبا قربت اللي قريت أني رعنتوية بستحالفة سكس قاب أو حجة أتيا. أيوة الآن مزبوط. سريحة. عرفتي تفعل عليها بكمبيوتر بموبايل يسرح المال ديو. يا ريت تقبلنا بسم الله. حجي لازم هي تستقبل أرسلت لك آه. السلام عليكم. أخيرا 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 أخيرا. الحمد لله الحمد لله على السلامة. الله سبحان يسلمك يا الله. رب. الله يسلمك لأنه هو في الكمبيوتر ما زبط سبحان الله، لكن الموبايل هذا الآن بالموبايل أنا أعمل إن شاء الله أكيد حتى يكون فيه بالموبايل، أنا شحن. بحب الموبايل أكثر. نعم أيوة الشحن موجود فيه تمام. أوكي. تمام. طيب أنا عرفتك في اللي وقفناه في البث الأولاني. نعم وتكلمت يعني مين حضرتك وإيش عملتي وهيك، بس الآن يعني أحب إنه حضرتك تعرفيهم للجمهور. وأنا أولا مبسوطة جدا إني قدرت أو استطعت إني أعثر عليكي بعد كل الانتظار الطويل. أنا لكن من تسمحوا لي أول تفضلي تفضلي. تفضلي. لا أنت تكلمي لبين أنا ما شارك على صفحتي، لأنه بدي شارك هاللقاء القيم. خلاص الله يسلمك بارك الله فيكي. راح أخبرك أولا أنا كيف عرفت عنك يعني. سبحان الله يعني هذا من أحسن الصدف اللي صارت لي. جات في صفحتي امرأة تتكلم، لو تعرفي ما عندي أي مشاركة معك ولا أي شيء، بس ما أعرف ناس عملوه مشاركة فجاتني، وأنا كنت في السوق يعني رحت على عشان أشتري أشياء، فسمعتي تتكلمي عن معرفة الإنسان على شخصيته. تذكري هذا الدرس اللي عملتيه؟ نعم وإن بتذكر. الإنسان أيوة ممكن يعرف كيف إذا جاوب على أسئلة يعرف أن الشخصية هو. فأنا جدا جدا عجبني الموضوع، أقول مين هذه السيدة، أنا عمري ما سمعت عنها. وقلت أقرأ الشيخ علي الطنطاوي، هذا أنا من أحب الشيوخ إلى نفسي، وأذكر كل طفولتي يعني معه في السعودية. كل رمضانات التي كانت سبحان الله أنا وأخي الكبير كنا نحبه جدا. فأنا دخلت ووقفت الدرس تبعك لسه ما سمعتك، دخلت في البرنامج اللي قلتي الواحد يعمل الأسئلة، حتى وأنا في السوق يعني ما استنيت حتى أروح البيت، جاوبت على كل الأسئلة. فبعدين دخلت على صفحتك وعرفت مين أنت وسمعت الدروس وانبهرت جدا، وبدأت أبحث عن كتبك وكل نشاطاتك يعني، وقلت وين كانت مختفية عني هذه السيدة. ما شاء الله يعني، وخاصة أنه حفيدة. فبالطريقة هذه أنا تعرفت عليك وجدا جدا مبسوطة، لأن أنا كنت دائما أبحث عن المرأة المسلمة اللي ممكن تكون قدوتي، غير الصحابيات غير النساء. أنا في هذا الواقع في أوروبا 35 سنة، في المرأة الغربية هي كمان قدوة، لكن كنت أبحث دائما عن المرأة المسلمة، وخاصة بفكرك أنت يعني. الله فتفضلي يجزيك حضرتك الخير. تعرفي على نفسك بدون ما أطول عليك. إيه الله يجزيك الخير. أول شيء يعني الله يبارك بكلامك، والله أنه أكبر مني بكتير، والله يجعلني يا رب يا رب عند حسن ظنك. وأنا يعني شو بدي أعرف على نفسي، أنا بصراحة يعني إنسانة عادية، ما كان يخطر على بالي أبدا إني يعني كنت أعتز بالأمومة وإني ربي أولادي تربية صالحة. لكن سبحان الله يعني أنا كنت قارئة بقرأ كتير، فوجدت إنه ما بيصير إنه هذا العلم يبقى الشيء اللي تعلمته، ما أحاول إنه أفيد منه الأخريات. وأنا بعتبر على فكرة أي شيء إفادة، يعني مو شرط العلم، يعني أي شيء ممكن إنه يفيد الناس، حتى أحيانا حكمة بالحياة أو ملاحظة، طريقة للتصرف مع الآخرين. فمن هنا بيوم من الأيام قررت إني جرب إذا بقدر أكتب أو ما بكتب، أو مع إنه أنا على فكرة ميولي علمية وأحب مقالة،
وأرسلتها إلى إحدى المجلات فنشروا لي إياها، مع أنه هي المجلة معروفة على مستوى العالم. سبحان الله لما الله يريد أمر كيف ييسر له، فتيسرت وصرت أكتب من وقتها اللي حوالي 30 سنة في مجال الكتابة. وبعدين كمان لما الله يريد أمر فجأة بيوم من الأيام برن هاتفي وأدعى إلى التدريس بدون ما أقدم أبدا لا أوراق ولا أطلب، يعني ما استشرفت هذا الأمر لعندي. فبدأت أولا بتدريس مادة التربية الإسلامية. يعني أنا من شدة شغفي بعملية التربية وحرصي على أني أكون أم صالحة ويكونوا أولادي صالحين، فتمرست كتير. يعني بيقولوا اللي بيقرأ 50 كتاب، على فكرة أنا حأحكي لكم من سيرة حياتي، بيقولوا اللي بيقرأ كتاب 50 كتاب بأي علم فإن شاء الله أنه بيتمرس فيه. وفعلا صرت درست مادة التربية الإسلامية والحمد لله لقيت نجاح. وبعدين بما أني دارسة شريعة فدرست كمان فقه، وأنا بحب الفقه على فكرة كتير كتير كتير، شغفي هو 10 سنة. ودرست مجموعة من المواد وبعدين صرت أدعى إلى التلفزيون، فشاركت بعدة برامج ومداخلات، وحتى كان أنا نفسي إلي برنامجين استمروا فترة منيحة. بعدين كل شيء بالدنيا بيوقف، وهي باختصار. نعم أنا أم على فكرة 5 صبيان. نعم أهلا وسهلا. ما شاء الله. صبيان بس عندك ما شاء الله. وعندي حفيدين وعندي نعم الله يسلمك. أنا تعرفي كيف سايرة؟ كيف أنت لما تعزمي أحد على بوفيه في كل ما لذ وطاب يعني من الأكل وما يعرف الواحد من وين يبدأ. يعني أنا لما قرأت عنك يعني حسيت إنه ما شاء الله في مجال الشريعة، في مجال التربية، في مجال يعني موضوع المرأة. أنا كل ما يعني ما في شيء تركتي اللي أنا تعاملت فيه في هذه الفترة الطويلة أيضا في مجال الدعوة في السويد. بس أنت يعني السبق اللي تبعك هو أولا يعني كل دراسات وكتاباتك هذا طبعا راح أتكلم فيه إنه بس قبل يعني لأنه اليوم تعارف هو ما حيكون موضوع معين، بس أنت حتستمري معنا على أساس ناخذ كل العلم من عندك إن شاء الله تعالى. تسلمي، الله يجعلني هيك، الله يجعلني هيك. الله يسلمك. بما انه حفيدة الطنطاوي يعني انت جايه من بيت فيه علم وفي بيت اكاديمي، في كل الاسره ربما، كيف الوالده وكيف يعني كيف يعني ما هو اكثر شيء اثر فيكي بحيث انه انت اخذتي هذا المجال يعني، وما هي الصعوبات او التسهيلات؟ ما اعرف كيف يعني. انا حابة أعرف كل شيء عنك يعني، وأعرف المتابعين أيضا، لأنه ما أعتقد نحن في مجتمعاتنا ما سمعنا عنك. يعني أنا أمثل المجتمع الإثيوبي، المجتمع الإريتري، أو المجتمع الأفريقي عموما، أنا ما حد كلمني عنك بما إنه أنت لستي معروفة عندنا. ربما عند يعني أنا عشت 4 سنين في الأردن ولا عمري سمعت عنك. يعني ليش المرأة المسلمة لما تكون بهذا الكفاءة يعني يكون مختلف تعريفها عن الشيوخ أو العلماء؟ ليش؟ تفضلي. أولا لأنه الساحة ما شاء الله يعني عن جد ممتلئة، ما عاد في مجال أن نتابع. يعني أكيد في ناس نساء عندهم علم أكثر مني وعندهم كمان هن ما صح لهم المجال لأنه ينشهروا. يعني أنا في منهم بتابع صفحاتهم على الفيسبوك. فالحقيقة لا شك أنه المرأة مغيبة، لا شك أنه المرأة مغيبة، وهذا السر أني أنا دائما أدافع عن المرأة. وأنا برأيي أنها مغيبة عن قصد، عن قصد. الآن أنا كتير بلاحظ لما نكتب بعض المنشورات أو نبدأ نبرز رأسا بيبدأ أنه ظهور المرأة وصوت المرأة ووضع المرأة، وحتى إذا المرأة أجت تدافع عن المرأة فقط من الناحية الإنسانية، وحتى تعترض على بعض الأمور اللي قيلت يعني اللي هي ما من الإنسانية. مثلا لما أشبه أنا بالدار المستأجرة، ولا أشبه بأنه اللي بيستفيدوا من
من منافع وما يعني في أمور. فكل هذا حتى لو كان كلام منصف للأسف لا يعجب لا يعجب. فهذا سبب. إذن أولا تغييب المرأة، ثانيا الساحة صارت ممتلئة بكتير كتير أعداد، وثالث شغلة إنه أحيانا بعض الكلام الصحيح الذي نقوله لا يعجب الآخرين، فهذا سبب كتير كبير بتغييب المرأة. يعني مثلا لما أقرأ عن الإمام البخاري ويقولوا له إنه في له من شيوخ 80 امرأة، طب كتير جميل، أنا ما بدي فقط أسماء، بدي أعرف ماذا نقل عنهم البخاري، يعني لماذا لم ينقل أي حديث أو ينقل أي رأي أو ينقل أي فتوى لحتى أنا أطمئن. يعني أنا ما بيكفيني إنه هي تكون فقط والله المرأة ما شاء الله يعني معلمة، فهون في سبب كتير كتير كبير في تغييب للمرأة. ثاني شغلة لأنه يعني أنا بعتقد أن الإنسان بيصعد ببطء، وهذا الشيء الصحيح. يلي رأسا بينعرف وبينشهر بيكون غالبا فقاعة، لكن لما هيك شوي ورا شوي مع التقدم بالعمر، لما كل إنسان يقدم إنجاز معين، فلا شك أنا لأني اعتبرت أنه أسرتي إلى الأولوية، فكنت أنا فقط أكتفي بالكتابات وما كنت أطمح. يعني المجلة اللي بتجي لعندي وبتدعوني لأنه أكتب فيها لا أرد يد لامس، أي حدا بيقول لي تفضلي اكتبي قد ما كنت مضغوطة أكتب، ولكن لم أكن أنا أسعى إلى هذا الأمر، فيمكن يكون إنه سبب. بعدين عدم الظهور بالإعلام، كمان تغييب المرأة عن التلفزيون، تغييبها عن البرامج. فأنا بديت أعرف جديا لما شاركت بالتلفزيون، وبالذات الصراحة لما شاركت ببرنامج كلام نواعم على قناة الMBC. وقتها طبعا كمان تلقيت انتقادات شديدة، وأنا كان رأيي مثل رأي الغزالي إنه لا، هو كان يكتب مجلة سيدتي إنه وجدي في له مقالة اسمه شيخ في مرقص. يعني طول ما قاعد الإمام على المنبر عم يحكي ويحكي، هو بالآخر اللي إجوا لعنده المتقين واللي بيصلوا واللي بيخافوا من الله. نحن إذا بدنا نوصل لبقية الناس فيجب أن نروح لهي الأماكن. يعني أنا مو معناته بروح لأماكن الشبهات، مو معناته بروح لأماكن ممكن تضر سمعتي أو ممكن ما أستفيد منها، لكن لا بأس أني أطلع على قناة بالآخر هي قناة منوعة، وبالآخر قناة إلا ما يكون فيها برامج جيدة وبرامج دينية. فهون المكان الصحيح لحتى نقدر نتكلم فيه. كمان الكلام مع الناس على قدر عقولهم، الكلام مع الناس على معاناتهم الحقيقية، فهو هذا بالآخر. ولذلك أنا بديت من وقت ما طلعت بالإعلام المرئي، التلفزيون والمشاركة بالبرامج، فبدأ اسمي ينعرف. بس برجع بقول لك الساحة مليئة، وأكيد في ناس أحسن مني، يمكن كمان الناس بيخطئ، سبحان الله. بالنسبة بقى لنشأتي، أنا نشأت نشأة عجيبة كتير. يمكن هي ما شاء الله حولك إنك قدرتي تعرفي شخصيتي. أنا بالحقيقة نشأت لأسرة، لأم وأب كتير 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 مختلفين ومتباينين. أنا والدي من عائلة أرستقراطية جدا جدا جدا، من عائلة كتير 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 معروفة، من عائلة هي كانت ولاة للدولة العثمانية. أنا اسم عائلتي العظم، وبعدين نحن انقسمت فرعين، أنا لقبي المؤيد العظم، هذا اسم العائلة. فهي عيلة بسوريا على فكرة كتير كتير معروفة، بس قولي المؤيد العظم بيعرفوا. فهن كانوا ولاة، كانوا حكام، كان عندهم قصور، كان عندهم حتى خانات. أنا جدي عبد القادر العظم كان له خان في دمشق، كان يستقبل فيه الناس المساكين المقطوعين يناموا. فمعروفة من على العائلة هاي بالجاه والغنى، المال، الأراضي. في من أنا عائلتي كلهم أطباء، صيادلة، مهندسين مشهورين كتير. أنا والدي مثلا كان الصيدلي الوحيد مو بس في دمشق وفي محيطة، هو كان يركب الأدوية أيام تركيب الأدوية، فكان معروف له صيدلية حتى بمنطقة اسمها الشعلان، فكانوا يجوا الناس لعنده. بس أنا عائلة والدي ما فيها كتير التزام، يعني ممكن يكون في صلاة، ممكن يكون في حجاب، لكن على الأغلب لا، هن أناس عاديين. نجي بقى على عائلة والدتي. طبعا أنا جدي الشيخ علي الطنطاوي معروف، شخص معروف جدا جدا، معروف بالتدين. هو بيحكي عن نشأته أنه صح كيف كان والده أمين للفتوى، وكان يحب أنه يشبع عائلته. فبيقول لما أجت أول غسالة إلى دمشق، كان بيتهم أول مين حدا اقتناها، وإنه حتى قال إنه وقت ارتعبوا منها إنه كيف يعني بتغسل وحدة، كانوا متعودين إنه لازم يغسلوا على إيديهم بالطريقة القديمة. فعملوا، كان قال وقتها كاتب بذكرياته أشياء طريفة، إنه كيف عملوا عليها اجتماع، وإنه مو معقول، ورجيني الأبة يا ترى نطفت، ورجيني الأكمام، على أساس إنه كتير تتعرض أكتر شيء بسبب يعني استعمال اليد، انه هي ما نظفت، هي كذا. فهو عامل عليها طرافه. لما اجت اول سياره لدمشق كيف الناس خافوا منها، فكانوا الناس بزمن مهم غريب
مشهورة بالتدين، يعني كان معروف والده أنه هو أمين الفتوى، وكان معروف أنه كان مستشار محكمة النقد بدمشق، واللي بعدين جدي جلس على نفس الكرسي الذي كان يجلس على والده. فأنا عائلة جدي مشهورة بالزهد، بالدين، يعني العلم الموجود عندهم. أنا عائلة والدتي عندهم العلم الصيدلة، الطب، الهندسة، لكن عائلة جدي ديني بالذات. حتى أخوه، نعم، حتى أخوه مثلا درس الرياضيات، أخوه الثاني درس فيزياء، لكن مع هيك بيقدروا يساعدوا بالفتوى، بيقدروا يلقوا المواعظ على الناس. فكان في تباين شديد جدا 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 بين العائلتين. هلا هذا التباين أنا بعتبر إنه أسراني كتير كتير كتير، يعني بعتبر عطاني التدين العصري اللي كتير بيرفضوه، بينما أنا بلاقيه هذا شيء رائع جدا، شيء رائع جدا جدا على الآخر. لأن إحنا لازم يكون تديننا الحقيقة هو التدين العصري، خاصة الآن أولادنا لما اضطروا يسافروا يعيشوا بالسويد، يعيشوا بكندا، يعيشوا عم يشوفوا فروقات، ومنهم بالذات اللي ربيوا بالسعودية بهذا الجو، وبعدين طلعوا إلى جو الانفتاح الهائل جدا جدا جدا. نعم. فأنا بحس أنه الله جهزني من قبل لحتى أفهم تماما كيف لما الإنسان يكون غير متحقق ويكون عنده، وأفهم كيف الإنسان كمان المتدين الملتزم اللي عاش طول عمره هذه البيئة. فعائلة كمان عائلة الوالد كان فيها كتير هيك حرص على مثلا الامتلاك، بينما عائلة جدي كان في عندهم أنا بعتقد مشان أن يكون شخصية بالنص متوازنة، شخصية يعني لا بتروح هون كتير ولا بتروح لهون كتير. فيعني إن شاء الله يا رب أن يكون أخذت من كل شيء بحظ يا رب، وعدني. ما شاء الله ما شاء الله. يعني كأنه اختلاف جذري بين هذه الأسرة، يعني جدا جدا جذري جدا. يعني ولكن يعني ناس كثيرين يكون عندهم نظرة إنه مع إنه هذا الاختلاف لا يكون هناك يعني توازن، لأنه نحن قاعدين نتكلم الآن مثلا بالتقرينيا تكلمنا عن الحياة الزوجية، زي ما أنت حضرتك يعني خبيرة في مجال الأسرة ومجال الحياة الزوجية، يعني في الاختيارات بين الرجل والمرأة. سبحان الله، أنا دائما أقول رغم إنه الإنسان يختار، لكنه في النهاية هو يعني قضاء الله وقدر، يعني النسيب هو اللي في الآخر ولله يعني له حكمة يعني في هذا اللقاء، إنه شوف التباين هذا اللي موجود. يعني أنت الشيء جميل، وأكيد كل الأسرة زي ما شفتهم كمان الباقيين، سواء والدتك وخيلانك وكلهم ما شاء الله يعني تأثروا أكثر شيء بالشيخ علي الطنطاوي. مش أنتوا، نحن يعني الجيل كله تأثر بالشيخ علي الطنطاوي، ما في أحد ما تأثر. يعني أكيد. أنا أذكر بشاشته في الدعوة، يعني كيف حبب لنا الإسلام. يعني كان كثير من الأحيان الشيوخ الذين يعني يكونوا مكشرين أو شديدين أو كذا ما نحب نسمعهم على طول رغم أنه عندهم علوم كثيرة. وأنا أذكر الشيخ علي الطنطاوي لما قال هو كان يقرأ أي كتاب يقع في إيده. صحيح، نعم، أي كتاب يقع في إيدي قال لازم أقرأه. صحيح كان يقرأ أي كتاب، نعم. يعني مقارنة مع مثلا لما أقارن مع وضعي، يعني زي ما قلت لك في الخاص، يعني أنا حاربت عشان أحظى على التعليم، يعني بالذات التعليم عموما، لأنه لما الأهل أو لما الأم والأب من البداية هم يعني أميين، يعني أنالفابيت ما عندهم تعليم من البداية، فطبعا يختلف تماما يعني واقعنا وواقع حضرتك، يعني يختلف تماما. لكن الجميل إنه الإنسان رغم كل هذه الظروف إنه ممكن يعني التشابه اللي موجود. أنا في لما قرأت عنك يعني جدا جدا عجبني. أوكي، يعني قاعدين يقولوا الكاميرا مش واضح. ايوه، عندي عم يقولوا نفس الشيء بس ما فهمت. ايش نعمل؟ خلي الأستاذة سعاد صورة وجهك ليست مكتملة على الفيسبوك. ما بعرف لك ولا إلي.
إلك ولا إلي؟ يمكن لازم ترفعي كاميرتك شوي، لأنه يمكن كاميرتك لازم تنرفع. إيه، وأنا اوكي كاميرتي لازم تنخفض، لأنه صورة حضرتك فوق وأنا تحت. إيه، هيك صار اوكي أحسن، تمام. صار أحسن. هيك احسن. لا لسه بده يمكن لا تنسندي لورا بيمشي الحال. إيه، هيك يعني لسه بده شعرة تانية كمان. اطلع الكرسي يمكن احسن. شكرا بالأخ ياسين عم يرحب فينا. هلا طيب تعليقاتك ما والان عم تطلع، تعليقاتي أنا. ما بعرف تعليقات من هذا. طيب والان احسن، خليني اشوف من هنا. أنا يمكن بالنسبة انا لي صرتي أحسن، صرتي مبينة كلك. ليس هذا. دقيقة واحدة بس، لأن أنا أقدر أشوفه من هنا يعني. أوكي. أيوة، أعتقد الآن أوضح أحسن. لا الآن إيه أحسن. نعم نعم. مع إني أنا الآن أحسن صح؟ صح، لأنه كان في أنا وأنتِ، فلما كنا أنا وأنتِ فيبدو أنه أكل قليلا من صورتك وقليلا من صورتي أنا. هلأ طيب جوهرة عم تقول أنه أحسن. خلص الحمد أحسن لله. أوكي. مع إنه إذا شو اسمه الكاميرا مش نظيف، لكن إيش نعمل خلاص. على كل حال لأنه هذه أول مرة ما مشكلة. ربما في مرة أخرى. أهلا طيب وسهلا بعايدة وبميس وبالجميع. هيك أفضل. طيب أه. بارك الله فيك، جزاك الله خير. طيب زي ما قلت لك أنا يعني يعني أسئلة كثيرة عندي، بس بما إنه هو تعريف اليوم، حابة أن أعرف مثلا يعني ما هي الصعوبات اللي واجهتك. يعني الآن أنا أذكر لك مثال من ضمن الأشياء. لما أنا بدأت في بداية تقريبا 7 سنين كنت أرسل صوت فقط، الدعوة باللغة التجرينية، وما كنت أظهر. أنا من نوفمبر فقط بدأت أعمل فيديو. فطبعا في الأول في الصوت الناس ما كانت عندها اعتراض كثير، بما أن الصوت، وفي كانوا حتى يسألوا عن الفتوى، كيف امرأة تدرس، كيف امرأة تتكلم في الشرع وتعالى كبيرة. فتقاطعنا المرحلة الأولى بالصوت، والناس تعودت. فيما نعم. بعد بعدين فيما بعد يعني لما بدأت الآن في نوفمبر قلت سبحان الله، وكل شيء هو بقدر الله سبحانه وتعالى. وإلا أنا قبل على مستوى السويد يعني كان باللغة السويدية مع السويديين، التلفزيون، الراديو السويدي، يعني شاركت كثير، بالذات خاصة في موضوع المرأة، يعني الدفاع عن المرأة المسلمة وعلى حقوقها في السويد، لأنه كنا دائما يحطونا في علامة الاستفهام، ليش المرأة لازم تعمل كذا، وتعرفي زي ما أنت تعرفي كل شيء يعني. كنت أنا مشاركة تقريبا بدأت في الدعوة وعمري يمكن 18 سنة وهكذا، يعني لما جيت في السويد. فكل الرحلة كانت وأنا أدرس، ومع الزواج مع الأولاد ومع كله مع بعض كان. فالآن في نوفمبر لما بدأت الفيديو أيضا عمل ناس كثير يعني كانوا يدخلوا لي في الماسنجر أو بالخاص أو بالعلن. يعني المفروض أنت يا إما تعملي نقاش، يا إما تدرس النساء فقط. وأنا اللي أستغرب له إن مطلوب مننا نحن نساء لازم نعلم النساء فقط، لكن نحن كنساء لازم نسمع الرجال. يعني نتعلم من الرجال ما في مشكلة، لكن الرجال لا يتعلموا مننا، لأنه نحن لسنا أهلا للتعليم. فواجهتنا يعني مشكلة كثيرة، وما زلنا يعني نعاني منها، وأنا ما زلت أرد عليها، أقول لهم أنا لست منقبة حتى ألبس النقاب. وأنا يعني أنا لا أقول لا أنا في مفتية ولا أقول عالمة، أنا مدرسة معلمة. استفيدوا من هذا العلم البسيط اللي عندي، أنا لسه طالبة علم. اللي ما عجبه يسكر الفيسبوك، اللي ما عجبه يسكر البرنامج، ما حد. أنا مش جالسة في خطبة أو في مسجد يعني أسمع في صلاة الجمعة ولا أي شيء. أنا ما خرقت يعني السنة. إيش رأيك في هذه المشاكل؟ وأنت كيف، هل واجهتك نفس الشيء أو أنت أحسن لما واجهتك؟ تفضلي. والله شوفي نحن حابين عزيزتي، نسمع منك بس اليوم.
يا عزيزتي الله يخليكي، الكلام اللي قلتيه أوافق عليه جدا، وبرجع بقول لك هذا سبب دفاعي عن المرأة. إيه فعلا، لماذا لا يؤخذ العلم من المرأة؟ يعني ما دامت كائن مختلف تماما عن الرجل، معناته في عنده أفكار ممكن ما تخطر على بال الرجل. طب على الأقل يا رجل من فضلك وكرمك اسمع للمرأة، لأنه يمكن أنت تستفيد، لأنه أنت بالآخر المرأة أمك وأنت بدك تبرها، والمرأة زوجتك وبدك تحسن التعامل معها، والمرأة بنتك وأنت كمان لازم تحسن تربيتها. يمكن إذا ما عرفت تربيها فهذا يؤدي فيها إلى التفلت من قسوتك أو عدم فهمك لنفسيتها. ولذلك أنا مع أنه الرجل يسمع للمرأة كما نحن نسمع إلى الرجال، وأنا رأيي أنه عنا علم هن اللي حيستفيدوا منه، مثل نحن ما أحيانا نستفيد من العلم الذي يقدمونه. وأنا كمان ضد أنه عقل المرأة مختلف عن عقل الرجل. يعني في أمور صح المرأة لها تركيبة معينة والرجل له تركيبة معينة، ما أحد يختلف في هذا الأمر، هي لها دور وهو له دور، لكن في شراكة هائلة بينهم بالإنسانية، وشراكة هائلة بينهم أنه كلانا بنقدر ندرس الطب ونبدع فيه، وكلانا بنقدر ندرس الهندسة ونبدع فيه، بل بالعكس. يعني أنا بلاقي المرأة دائما عم تنحط علامتها، يعني لو كانوا اثنين مع بعض بالجامعة والعلامة من 100، الرجل دائما تنحط علامته من 100، فلو أخذت 90 بيعتبروه تفوق، لكن المرأة علامتها مو من 100، دائما علامتها من 80، فلو اجتهدت وأخذت 80 من 80 حتبقى أقل، لأنه في عنصرية، صراحة في عنصرية ضد المرأة. فهذا الأمر أنا اللي بيؤلمني جدا جدا وبيخليني دائما دافع عنها. يعني أنا رسالتي هي الإنسانية للمرأة، الإنسانية يا جماعة. هي مرأة عندها شعور. يعني أنا دورت بكل كتب الفقه ما لقيت ولا حدا بيقول إنه المرأة لها حق الترويح. لا، الكلب له حق الترويح، والأسير له حق الترويح، والسجين له حق الترويح، إلا المرأة ما في إلها ولا حق، فعلا ما إلها، هي عبدة، هي عبدة. فهذا خلاني أنا فعلا اتجه، بعد ما كنت تخصصت بالتربية ودرست سنوات طويلة، وكتبي أنا علي هون مجموعة مؤلفات، عندي 16 كتاب، وخصيت التربية بأكثرهم، لكن الآن لقيت إنه هذا التربية بيحكوا فيه كثيرين، بيحكوا فيك، مع انه يعني في ناس بيقولوا لي اني انا بحكي بطريقه اخرى لانه انا بالاخر امراه وام، يعني بحكي غير الرجل. ما عم اقول لك المراه بالاخر في عندها شيء بتقدر تقدمه مختلف عن الرجل. فاللي بيتابعوني وبيتابعوا المشهورين من الرجال بيقولوا لا فعلا انه المراه بتقدم شيء مختلف، لأنها بالآخر أم، عندها مشاعر الأم وعندها عواطف الأم، وعندها مثل ما بيقولوا الدراسات الحديثة إنه دماغنا كله يعني بيترابط مع قلب بعضه، مو مثل الرجل إنه خلص إذا أنا انشغلت بالعمل ما عاد أقدر، بيجي على البيت أنا معصب، أنا اليوم ما إجاني فلوس. لا، المرأة دائما مركزة مع كل الأمور مع بعضها، فهي بتقدر تعطي. بس مع هيك لقيت في كثيرين بيحكوا عن المرأة، فلازم أنا أبدأ أحكي، بيحكوا عفوا عن التربية، فأنا لازم أحكي عن المرأة. فالصعوبات اللي قلتيها موجودة. وحتى أنا لما بديت الكتابة أول شيء عانيت من أول صعوبة إنه من عرفك صغيرا لم يوقرك كبيرا. فأول شيء إنه شو حتكتبي ما تكتبي، ما أنت أصلا طب عقلك علمي، أنت طول عمرك بتحكي بالطب، بتحكي بالتغذية. يعني طبعا أنا مالي دارسة بقراها هواية، وكان منى عيني إني أدرس طب، بس كانوا يعتبروني يعني من قد ما بقرأ بهي الأمور مرجع كنت بالأول بالعيلة. فلما فجأة انتقلت إلى الكتابة وانتقلت إلى، فكانت بالنسبة إنه يعني كانت هي أول صدمة، فأكيد تلقيت إحباطات. بس أنا طبيعة شخصيتي هي للأسف اللي ما بيعرفوها الآن، اللي بيهجموا على صفحتي، إنه أنا بيجي بالتحدي، أنا الله هيك خلقني، يعني كل ما انضغط علي أكثر بشعر إنه معناته أنا صح ومعناته رسالتي سليمة، فكل مالي بستمر أكثر وأكثر. يعني هلأ أنا كتبت منشور على صفحتي قبل 3 أيام للهجوم، طبعا في كتير إيجابيات، يعني هذا بدلك على ألم المرأة اللي هو كثيرين شكروني وقالوا لي أخيرا لقينا حدا يفهمنا ويعرف إنه نحن بدنا الإنسانية، لك لا بدنا نصارع الرجل على نقعد نقول له نحن بس بدنا الإنسانية، ما حدا عم يفهم. فكان في تفاعل معه هائل جدا جدا. فجأة واحدة شارك لي إياه، فبدوا يجوني هدول الناس يعني اللي بس نسخ بيجوا بيقول لهم فلانة نسوية، فلانة يلا بيجوا كلياتهم مع بعض، وبيبدوا بقى يتهجموا بدون ما يقرأوا المنشور بعمق. يعني بيكونوا هن بس إنه فلان غلط يلا كلياتنا عليه، مو بيقولوا إذا وقعت البقرة. بس أنا للأسف هي التعليقات مسحتها لأنه كان في قلة أدب وقلة حياة، لكن الصراحة كتير عملت لي حافز شديد جدا جدا لأنه أرجع أستمر. وعرفت إنه معناته عن حقها القصة صارت عن حقها، فيها ذكورية وفيها عنصرية وفيها إنه أصحك تنبهي، أصحك تحكي،
اصحك توضحي. وانا كمان تعرضت، كمان انا لما اول ما بدي اطلع بالتلفزيون لا شك يعني انه بدا كان جدي الله يرحمه للاسف توفى، فصار في ما شاء الله وكلاء عنه. يعني اكثر شيء بضحكني لما انا جدي يكون جدي الي وانا اللي بعرفه، ويجوا ناس انه جدك ما بيهون عليه، جدك لا يوافق، جدك ما كان بيعجبه لو كان موجود. طب انتم شو عرفكم؟ من ادرى اكثر بجدي، انا ولا انتم؟ صح انتم الله يرضى عليكم بتحبوه، وانا بقبل انه تقاسموني فيه انه هو جميع، لكن انكم تفتوا انتم اذا كان حتعجبوا كتاباتي ولا لا. انا جدي اصلا كتب لي مقدمه كتابي سنه التفاضل اللي كان عن المراه، واللي من وقتها بديت اتعرض عليه لهجوم. وانا جدي قال لي يا بنتي انت مفكره، مفكره يعني مفكره صح، لانه هلا احيانا بيستعملوا كلمه مفكره للانسان المنحرف، لا احيانا تستعمل كلمه مفكر حتى للانسان، يعني مثل مالك ابن نبي، مثل كذا، للانسان يلي فعلا جاب امور جديده. فوقتها صار يقول لي يا بنتي الصراحه افكار عظيمه، يقول لي افكار عظيمه، وانا هي شهاده بعتز فيها جدا جدا جدا. الحكي اللي كان يقول لي يا جدي الله يرحمه له 20 سنه لكن لساته مترسخ عندي، وهيك كاتب لي بالمقدمه تبع الكتاب سنه التفاضل، لكم موجود هنا وموجود ايضا هنا. حفيدته يلي بيعتز فيها جدا جدا واللي بيحبها، وانا حفيدته المميزه. يعني انا جدي شهد لي وكان يقول لي انه يا بنتي انت قدراتك عظيمه. يعني شوفي كيف انا هي اللي تعلمته، اذا بدكم تسالوني يا امهات ويا اباء. يعني إيه؟ هو كان مكتشفك. الله يرحمه. فانا بدي اقول للامهات الكلمات اللي بتقولوها لاولادكم قديش لها اثر. انا جدي لما ضل يقول لي انك انت غير وانت متميزه وانت ذكيه جدا وانت عندك قدرات، هي شوفي قديش هلا بيحبطوني، قديش بيقولوا لي، بس انا لساتني مستمره. يعني شوفي قديش الكلمات بيبقى لها اثر كثير كثير كبير على الانسان. فانا بجي بالتحدي وناقشوني اكثر كلمه اللي بحس اني انا صح، لا ولا اخفيكي سرا. انا بدي اقول لكل المشاهدين، انا على فكره اي تعليق بسمعه لو كان سيء وفي مسبه وبمحيه لانه قليل الادب التعليق، بس مع هيك دائما اراجع نفسي. واي مساله حدا بيجي بيقول لي انت غلطتي، بقول لي ليقوم انا عم اغلط، فانا برجع افتح الكتب واتاكد هل انا غلطت ولا انا اقول حقا. وكل مره برجع بتاكد انه المراه بمجتمعاتنا مظلومه، ليس من سوء التطبيق وانما من الاقوال اللي بتسمعها للاسف من بعض الفقهاء ومن بعض المفتين، ومن لما تروح الى المحكمه وبتكون يعني مظلومه ظلما بينا، ما بيرضى القاضي يفسخ ويعطيها حقوقها، بيقول لها لا الا بدك تختلعي. طب انا من وين اجيب مصاري وانا طول ال20 سنه اللي عشتهم عن زوجي عم تقولوا لي ممنوع اشتغل لانه ما سمح لي، وممنوع ادرس لانه ما سمح لي. طب انا الان بلا شهاده ولا بلا مال، من اين ادفع له لكي اختلع؟ وهو الظالم، هو الظالم. فالحقيقه يعني للاسف مجتمعاتنا مائله، الحقيقه انها مائله ومائله. يعني مهما قالوا انه لا ذكوريه، معلش انا بسميها عنصريه ضد المراه، ما بدهم يسموها عنصريه، بقول ميل جدا. نعم. فانا تعرضت لصعوبات استاذتي الفاضله، وصعوبات بحب اقول لك من اقرب الناس. قول مين هن وللاسف حتى اقرب الناس الي ما عرفوا انه انا التحدي بيجيبني، ولذلك انا ما زلت مستمره. انا مستمره، والا كنت بالتربيه. نعم. سبحان الله، يعني شيء ممتع جدا، وفي نفس الوقت قاعد اهزلك وكانه انت جزء كبير من اللي بتحكيه. يعني برضو انا واجهتني، بس الاختلافات كيف تكون؟ يعني بمعنى انه المجتمع السوري او مجتمعكم يعني فيه تعليم عالي، يعني غير مجتمعاتنا احنا بالنسبه خاصه في مجال الدين. يعني انا اقول ممكن يكون عندها علوم اخرى، لكن في الموضوع العلوم، يعني انا ما حصل في حياتي شفت احد من النساء من مجتمعاتنا تتكلم عن الدين وانا كثير من الناس يقولوا لي احنا عمرنا، كثير من الاحيان اشعر اني انا كيف كاني جايه من المريخ، يعني ومش متعودين على هذا الشيء. مع ذلك يعني الهجوم بيكون اصعب في مجتمعاتنا، لانه بالمره معدومين نحن. ربما انتم ما شاء الله حتى لو ما كانوا مشتهرات زي نساء، يعني داعيات على مستوى المساجد، على مستوى المدارس، على مستوى
بس اللي أنا أعرفه في مجتمعاتنا قليل، مش لأنه مش موجودات متعددة، لكن يعني زي ما ذكرت حضرتك المرأة مضطهدة في كل شيء، بحيث إنه لا يستطيع أن تخرج. يعني أنا كل حياتي كان في تمرد عن الواقع، تمرد عن الأهل، تمرد عن كل المفاهيم اللي المنهج اللي عندنا، لأنه أنا دائما ومن صغري أشوفها ظلم، كلها ظلم. لأنه بما إنه حكيت لهم أنا للمتابعين، أنا اللي بذكر إخوة أشوف الفرق زي ما العنصرية، إنه يفعل كذا يفعل كذا لكن أنا يقولوا لي أنت بنت، أنت بنت، أنت ما يصير تتكلمي كذا، ما يصير تمشي كذا، وما يمشي تعملي. أنا كنت أتساءل يعني إيش الفرق؟ يعني ما حد بيقول لي عن الفرق، بس أنا بيقولوا لي إنه أنا مش الشخص اللي أمامي. تخيلوا وإحنا صغار ما بتكون في فروق كبيرة بين الولد والبنت، يعني بمعنى الفروق حتى في الكبر، يعني من ناحية الجسم وكذا، يعني الأطفال زي بعض تقريبا، غير طول الشعر وكذا ممكن يعني يكون في اختلاف، انهم ذكور واناث طبعا. لكن يعني في حياتك، وانا من سبحانه وتعالى لما جيت على اوروبا، يعني هذا اللي فتح لي المجال انه انا كامراه عندي كل المجال اني اتطور، كل المجال اني اكون يعني ناجحه في المجتمع دي، بما انه هو فاتح كل شيء لكل الناس يعني، وان كان في اختلافات. بس الاختلاف اللي انا كنت حابه وهويتي من بلدي طبعا، لكن في اشياء كثيره من الركض والرواسب اللي انا عاوزه اتخلص منها. فلما تيجي في مجتمع منفتح تماما، يعني عكس مجتمعك تماما، تخيل يعني عشان تلاقي التوازن هذا، انه تاخذي من دينك وفي نفس الوقت تاخذي من عندهم، بس بدون ما تنجرفي ايضا لحقوق المراه، وانه الرجل هو الظالم، انه كذا. فما سهل صراحة يعني. وأنا من الناس اللي أيدوني، زي ما شاء الله، يعني أسرتك أنت ممكن أغلبهم، لكن كان عندي أخ الله يرحمه، هو الوحيد اللي أكبر مني كان دائما وراي، يعني أيدني، يقول لي أنت شاطرة وأنت كذا وأنت تقدري تعملي اللي الناس عملته أكثر كمان. ودائما أنا أذكره بالخير، الله يرحمه ويحسن إليه. فالمرأة يعني حقيقة حياتها مأساة دكتور. يعني نحن في مجتمعات الآن وصلت في هذا الزمن أبسط حقوق مش قادرين نلاقيه. يعني أنا بيتصلوا عليها نساء 4 سنين 10 سنين مش قادرين يتطلقوا من زوجهم، وهي معلقة، لكن هو تزوج وخلف وعاش حياته وتركها على أساس يهينها. وأنا أقول يعني أين الفقهاء وأين الشيوخ وأين المفتين؟ يعني ليش ما يعملوا حتى تجمع، بحيث أنهم حتى أونلاين ممكن يعني يأخذوا قضايا ويسمعوا الآراء، وممكن يعني يحاول يعمل. ما في أحد عاوز يأخذ المسؤولية. نعم. هلا جامعاتنا فعلا في التعليم موجود للمرأة. المجتمع الدمشقي، بس أنا ما بيحق لي أتكلم لأنه دائما المدن والعواصم بالذات يعني بتكون مختلفة عن الباقي. وأنا الحقيقة ما تعرفت على الشعب السوري إلا لما خرجت من دمشق. لما جيت لهون على السعودية تخيلي تعرفت بالسعودية على الحمص والحلبية وهي من أهل بلدي. فأنا بالشام طبعا كان في تعليم، لكن مثل ما تفضلتي المرأة فقط تعلم المرأة. فنحن كمان مجتمعاتنا كان في عندها حد معين ما بتسمح أبدا بتجاوزه، وكمان مو سهل بالمرة. وكمان العائلات تختلف، ممكن عائلة توافق، عائلة ما توافق، حتى إكمال الدراسة ممكن يقولوا لها خلص أنت مكانك الزواج. هذا موجود. بننتقل للأمر الآخر، معاناة المرأة وظلمها، هذا موجود في كل مكان حتى في مجتمع الدمشقي. مع أنه أنا اللي كانوا حولي ما كنت أشعر بهذا الأمر، لكن بعدين لما صرت مستشارة أسرية وصاروا الناس يثقوا فيني، فاكتشفت أنه حتى من المقربين مني ومعارفي القدماء كان في نساء مظلومات بس بينضربوا، وطبعا بدون سبب، والله لأنه ما شحنت له جواله أو ما وضعت الريموت كنترول في مكان وهو عنده أطفال صغار يعبثون، فهي بتحطه وهو بيضربها لأجل هذا الأمر. فأنا لقيت هذا الشيء موجود بكل المجتمعات، ليس قصرا على أي مجتمع. ومثل الآن الفقهاء همهم بس إنه والله شفقانين على العوانس والمطلقات، وبدهم بس يجيبوا لهم عرسان ويحسوا على التعدد. فأنا كثير طرحت هذا الموضوع اللي حضرتك قلتي، إنه مرات في زوجات معلقات. يعني إذا أنتم حريصين على العفة
فالمرأة المعلقة اللي زوجها هاجرها أو عنده تنتين قدام الناس والناس محسبين إنه إذا كل يوم بينام ببيت فهو يكفي المرأتين نفس الشيء، هو بالحقيقة بيكون هاجر وحدة تماما تماما، فهي بحكم الغير متزوجة. فإنه ليش أنتوا لسه بتهتموا بالمطلق؟ يعني المطلقة وخلصت القصة، تموت فقط الأرملة، كأنه بس اللي بيموت الذكور، يعني كأنه ما في أرامل. طيب ليش؟ فهن هذا همهم. وهون أنا هي القضايا اللي أنا بحكي عنها، هي القضايا اللي أنا هاممتني، إنه إذا مجتمع بدنا نشوف شو هي المشاكل مو بس أرملة وعانس ومطلقة، يعني كأنه عم لا للمطلقة والله معلش حبيبتي اعملي مشاكل مع زوجك وتطلقي أنا بضمن لك عريس وبفوتك خلص، يعني أنت مو مهم أبدا. فهذا أنا برأيي عم يخرب المجتمع أكثر مما يصلحه، ولكن للأسف ما في يعني بيقولوا عن المرأة إنه ما عندها عقل، وأنا الحقيقة صرت شايفة إنه العقل ليس وقفا على مرأة أو رجل، هو وعي، هو فقه واقع، هو فبيقولوا عني مثلا أو عن غيري إنه نحن ننتقي من الفتاوى ما نشاء، وبالحقيقة هن اللي عم ينتقوا من الفتاوى ما شاءوا. فبيجوا مثلا أنا بيجي بقول ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف لحتى أحقق حد من المصائب يلي نحن موجود. فبيقولوا لي أنا استزأت من الآية ونسيت بأيتها، وأنا لا أجد بالمجتمع إلا يقال الدرجة عليك الطاعة قوامة. فالحقيقة تعبنا، يعني خلص تعبنا، هذا صار ميل واضح كتير. فهن يستزئون طول الوقت، عم يستزئوا، هذا معلش ما في أي مشكلة. لكن إنه نحن نستزئ لحتى نعدل الكفة، يعني مثل بالشام بتذكر كان الميزان القديم، فكان يحط الكيلو هون ويحط الخبز هون، فيلاقي لا إنه الخبز نزل أكتر فيشقف منه شقفة وقيمة. فأنا عم حاول أعدل الكفة، أنا عم أقول أركز على ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، لأنه الكفة هيك عاملة لحتى تستوي بيمشي الحال. لكن للأسف يعني لا حياة لمن تنادي، ولذلك نحن مضطرين يعني كثير مايلة الكفة، مضطرين نتم نقول لهن مثل الذي نقول لحتى تستوي. بعد ما تستوي إن شاء الله نرجع منظبط الأمور، بس هلأ هي كثير مايلة. نعم صحيح. نحن أنا من ناحيتي طبعا في صفحتي أو في الدروس اللي قدمتها تحدثنا عن التعدد بشكل مختلف عن حضرتك. ربما يمكن هذا النقطة الوحيدة الاختلاف فيها، والسبب هو إنه عندنا نحن من أرض الحبشة، ليس الكل أيضا، لكن بالنسبة الناطقين بالتجرينيا أو الناطقين بالأمحارية التعدد عندنا يعني نادر تقريبا، يعني أو بمعنى إنه حتى النساء يعني كأنه شرع الله سبحانه وتعالى كثير من النساء لا يقبلون. لو معلش يعني مثلا الصوت راح، كأنه في مشكلة بالصوت. تفضلي. ايه نعم. عفوا بس اتصل علي تذكره. انه عندنا يعني لسه في بداية الامر، بمعنى انه نقبل اصلا يعني قبول شرعا انه الله سبحانه وتعالى احل هذا الامر، وانه شيء من المباحات، فلازم نحن عقائديا نقبل بهذا الشيء. احنا لسه في البداية زي ما قلت لحضرتك. وبعدين اذا احد عدد، يمكن في سوريا او في البلاد الاسلامية اغلبها عادية، في ماليزيا في يعني الناس متعودة عليها. نحن عندنا يعني تصبح كارثة لو عدد شخص معين، بينما انه لو هذا الشخص يعني والعياذ بالله يعني فوق مع زوجته يعني بطرق غير شرعية صار عنده علاقات نسائية، ما في مشكلة. هي المرأة نفسها تقبل، تقول لك يعمل علاقات غير شرعية ولا إنه يتزوج عليها. يعني وأنا هذا صراحة من الناحية الرؤية الشرعية يعني جدا، يعني الزنا من الكبائر، يعني مش شيء هين حتى تقبل على زوجها أنه يزني. لكن إذا ما في حلول غير إنه هو، وهم مش كثيرين يعني، لكن ممكن فرضا إنه أشخاص قليلة جدا أحبت أن تتزوج، فبيرفضوا النساء والأهل تقوم، ويعني تصير كارثة كبيرة. وبالتالي بدأ الآن أصبح الزواج العرفي أو الزواج الصحيح لكن بدون ما تعرف الزوجة أصبح شيء عادي، سواء كان في أوروبا، في بريطانيا، في السويد، في أستراليا، في كل مكان صاروا يعملوا هذا الشيء وزوجاتهم ما يعرفوا.
فأنا دائما أقول الأفضل إذا الإنسان حيعمله باتفاق الأطراف كلها، أو بمعنى إنه الناس تعرف، أو إذا ما عرفت هي إنه هو كمان، لأنه أصبحت النساء أيضا يعني سواء لكثرتهن أو إنه عشان مطلقات أو عشان أسباب كثيرة جدا. مثلا إحنا عندنا نساء وهم من صغرهم بيسافروا من بلدنا يجوا على السعودية يشتغلوا عشان يعيلوا أهلهم، عشان يدرسوا إخوانهم، فيضيع عليها سنوات كثيرة وهي لا تزوجت ولا خلفت. فتحتاج مثلا لما ترجع للبلد يعني تجد رجل في عمره يعني يكون مناسب في عمرها، على أساس أنه ممكن فرصة يكون عندها طفل. فعندنا يعني حالات كثيرة جدا ومختلفة. فنحن ما وصلنا لدرجة أنه القبول في حد ذاته. فصار نقاش، أنا لما طرحت الموضوع صار الهجوم مش من الرجال فقط، من النساء أيضا. وأنا كتب لي قبل فترة واحد في الكومنت يقول لي لو أنت حضرتك ما كنت حتقبلي إنك تكوني زوجتنا. فما على أساس إني حجاوب عليه في هذا الموضوع. ربما أيضا أنا كان لي تجربة، وليش، وخاصة في أوروبا. يعني نحن عندنا أسباب مختلفة جدا ممكن عن البلاد الإسلامية اللي ما عندهم وضعيتهم ما تسمح لهم إنهم يتزوجوا وكذا. فيهمني إنه الحلال يبقى حلال والحرام يبقى حرام. أما الناس تحلل على كيفها وتحرم عليها، هذا يعمل مشكلة كبيرة جدا. بس والله يا أستاذتي الفاضلة، أنا هلأ كيف الصوت؟ أنا عندي صار في كتير صدى، ما بعرف ليش صار عندي كتير صدى، ما بعرف شو السبب. أستاذتي الفاضلة، أنا برأيي إنه الأمور ما تؤخذ بالحلال والحرام فقط. طبعا نحن أول شيء كمسلمين مرجعنا هو الحلال والحرام، أيضا بالعرف، يعني العرف في الشرع له اعتباره، وأيضا الحالة المادية، الحالة الاقتصادية. فمشان هيك من أجل ذلك يجب علينا الصدى كتير صار. فالمهم إنه الأمور يجب أن تؤخذ ما عاد في تعدد، ما عاد موجود طريقة عم تؤدي إلى أنه الشاب بيكون هو لا يفكر بالتعدد ولا في معه مال، ولكن حين يزين له التعدد بهذه الطريقة فبصير بس بده يجرب، بيقول أمر خلص يعني يدعو الشيخ إليه وأنا أثق بالشيخ الفلاني. فهذا عم يخرب البيوت كتير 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 أكثر من إصلاحها. وأنا من خلال استقراء واسع جدا جدا، وحتى مع ناس أنا شفتهم على الإعلام وادعوا بأنه هن يعدلون، أنا قربت على زوجاتهم وتكلمت معهم وعرفت انه لا، هو بالاخر يعني نزوه، فيا اما طلقها امام الله والناس، يا اما تركها معلقه وما حدا عرفان، يا اما انبسط وقال الان رايت الدنيا وترك زوجته الاولى. على كل هذا موضوع التعدد يعني، بس انا ونحن الان نعيش في تعدد، وصار في جدا للزوجة ومشاكل كثيرة جدا، لأنه الآن سن النضوج تأخر، وعنا الشاب الآن لا يحسن التعامل مع زوجة واحدة لحتى إجي يقول له جيب 2 و3. فنحن أول شيء الآن بنشوف، شوفي الطلاق الآن، المشاكل الآن فقط على زوجة واحدة. فهنا أول شيء نحل مشاكلنا الحالية ونعرف الشباب وما هي الواجبات والحقوق، وعندما تستقر البيوت مع امرأة واحدة ونطمئن أنه الأولاد نشأوا نشأة سوية، لأنه الآن الآباء تاركين الأولاد. يعني الآن شوفي قديش صار في شكوك، قديش الآن صار في تراجع بالدين، قديش الآن صار في تفلت، قديش عم يلاقوا تاري البنت والابن لهم زمان في على انحرافات، لهم زمان يتابعون صفحات أهل غايبين، وبعدين نجي هلأ أهم مشكلة عنا إنه ندعو إلى التعدد. فهي الفكرة، هي الفكرة الأساسية. فإذا نحن مجتمعاتنا الآن فيها مشكلات كبيرة جدا وفيها ظلم كتير كبير للمرأة، فخلينا أول شيء نقيم هذا الظلم وبعدين إن شاء الله بنبدأ نفكر فننتقل الآن لسؤال ثاني حتى ما يملوا الحضور. يسعدني جدا جدا الكلام بهذا الموضوع، لكني يعني عم أحسب حسابات منوع. نعم تفضلي. في سؤال هنا من الأخ يقول لماذا يعني أكثر الناس اللي كتبوا عن المرأة هم الرجال وليست النساء؟ الأخ ياسين هنا يسأل، والأستاذ
لماذا أكثر الذين يكتبون المرأة في الإسلام من الرجال وليس من النساء؟ الصوت ما في، الصوت لا يسمع. خرجت. طيب خرجت الأستاذة، نحاول نرجعها. هل رجعت الأستاذة؟ رجعتي دكتورة؟ حديث شيق حقيقة، وطبعا كما قلت لكم أنا يعني شعرت أنه لديها مواضيع مختلفة، فما عرفت من وين أبدأ ومن وين أستاذة ارجعي لنا إذا سمحتي عشان أبعث لك تاني. يمكن أتصل عليها ماسنجر. دقيقة. أستاذة خرجتي أنت من شو اسمه؟ أنا أبعث لك. بارك الله فيك. أشوف ممكن يعني ربع ساعة لأنه إحنا دخل عندنا المغرب أيضا. أسئلة أخرى؟ لو عنده سؤال إن شاء الله حتكون يعني الدكتورة ضيفتنا في مواضيع مختلفة بإذن الله تعالى. بارك الله فيكم. إن احنا ندخلها في المواضيع اللي طرحناها، موضوع الأسرة، موضوع الأطفال، التربية، موضوع مع إنه واضح جدا من موضوع التعدد، الاختلاف اللي بيني وبينها، لكن ما في مشكلة. مش لازم دائما يعني الناس تتفق على كل شيء في كل شيء، مستحيل يعني. كل إنسان له وجهة نظر فيه. أشوف ما دخلت الآن، ما دخلت دكتورة. ممكن طلب أشوف مين هو. لك تفضلي. الآن أهلا رجعت. وسهلا بك، مرحبا بك. يعني حقيقة أهلين أهلين. حديث شيق جدا. كنت أقول لهم يعني في كثير من الأشياء إيه سمعت، نعم نتشابه نعم سمعت ما شاء الله. نتشابه جدا. ربما في موضوع التعدد لنا آراء مختلفة، لكن مش لازم نكون في كل شيء رأي واحد. ربما أنا طبعا أغير رأيك طبعا أو أكيد. ربما أنت تغير الرأي. جدا جدا جدا، نعم نعم. سبحان الله. فحقيقة يعني مجالك واسع جدا، ولكن مع الأسف زي ما سؤال الأخ خلينا نجاوبه. هو قال لماذا لا يكون هناك كتاب يعني أغلب الكتاب اللي كتبوا عن الإسلام عن المرأة هم رجال وليس نساء. نحن زي ما قلت مثلا أنا عندي أعلام النساء، عندنا أعلام النساء يذكر، لكن يعني حياتهم هي مختصرة جدا اللي كتبوا عنهم. يعني ما في زي التابعين حياته. يعني كل التراث اللي موجود هو عن الرجال. وين راحوا النساء هذول اللي كانوا؟
شعرك كما قلت لك أستاذتي، المرأة مغيبة ومغيبة عن قصد. يعني حتى أنا بآخر معرض من معارض الكتب اللي حضرته في الرياض، فكان في كتاب يتحدث عن هذه المسألة، كتاب كامل إن لماذا غيبت المرأة عن الفتوى. يعني بنلاقي السيدة عائشة كانت يعني معروفة وكذا وكذا، مع ذلك أنا الآن لما أفتح التفسير أو أفتح كتب الفقه يعني يا دوب لاقي نقولين أو عن رأي السيدة عائشة في مسألة من المسائل، لكن بقية المسائل لا استفرد بها الرجال. فما والآن الفتاوى كلها تحث المرأة أنه أنت بس تشتغلي كما تفضلتي في مقدمتك، أنه أنت بتشتغلي بحقل الدعوة للنساء فقط إذا كتير عندك، وحتى بمجال محصور، يعني بتعدي بغرفة مغلقة لو كنت متحجبة وغير متبرجة ولابسة العباية، بس لا، أنت بتعدي في غرفة مغلقة وحدك أنت والنساء. لو كنت بالمسجد بدك تعدي ما أي أحد يشوفك. فهي المعاني كلها أنت برأيك يا أستاذتي الفاضلة ما بتترك انطباع عند الرجال أنه معناته المرأة ما عندها علم، أنه المرأة لا تستطيع أن تعطي، يعني هذه الانطباعات ما نستقل فيها أبدا. وأنا هذا السر كمان اللي بيخليني بزيادة صعد يعني طلباتي، انه انا مجرد ما اقول انه مكانك البيت، ومجرد ما اقول انك انت بس ومجرد ما اقول انك انت على المطبخ، وانه لو بدك تتعلمي يعني بتتعلمي، اشتغلي من البيت. طب أنا هيك لم أشارك في الحياة العامة. المفروض المرأة أن تشارك في الحياة العامة، خاصة يا أستاذتي الفاضلة كون الإسلام أمر الرجل بالجهاد وأمر الرجل بالتكسف، معناته الرجل دائما غائب، ومعروف أنه الرجل يموت قبل المرأة، مشان هيك عم نحكي عن يطلبون التعدد. فلما الرجل يموت معناته المرأة هي اللي أصبحت الأم والأب والمعيل، خاصة في هذا الزمان. هلأ من زمان كان الناس يطبقون الإسلام، فكان يعيل الأولاد عم، يعيل الأولاد جد، لكن الآن لو كان عم غني وجد غني كلهم بيتركوا وبيمشوا، كلهم بيتركوا وبيمشوا. كان من زمان في بيت مال المسلمين، لكن الآن من المعيل؟ صارت الأم. فلما الأم أنا بدي أمنعها عن الخروج، وبعدين فجأة، وعلى فكرة هلأ مع كورونا في حالات كثيرة جدا أعمارهم 40 فجأة توفى، أكبر ولد عنده عمره 9 سنوات وأصغر شيء رضيع. هاي المرأة فجأة بدها تلاقي حالها بالطريق، بدها تقعد تتكسب، بدها تشتغل، بدها تعاشر الرجال بالعمل. طب لو من القبل كانت مدربة على هذه الأمور، لو من قبل طلعت خرجت إلى الدعوة. على فكرة الخروج إلى الدعوة بيعلم التعامل مع الناس. يعني صحيح أنا بس والله الناس بيحسوا طالعة معطي درس دين، بس أنا عمليا لما هي تسألني سؤال وهذه تحكي لي مشكلتها وهي تقول لي عن زوجها، أنا صار عندي خبرة، صار عندي بعد نظر، صار عندي معرفة إنه شو ممكن يصير، قصص الناس، كيف طريقة حلول المشكلات. فالحقيقة كتير ضروري ألا تغيب المرأة عن المشهد. والحقيقة كتاب عبد الحليم أبو شقة أكيد سمعتي عنه، يعني هذا كتاب رائع جدا. هو جاء فقط أحاديث ومع ذلك رفضوه يعني مع أنه جاء فقط أحاديث وآيات، ومع هيك في ناس قالوا أنه لا نقبل به. لا، وهو التزم بالبخاري ومسلم اللي بيعتبرون الناس يعني مو الناس العلماء أنه هدول أول مرجع إلنا وأحسن مرجع بعد القرآن الكريم. فكيف بعدين بيقولوا نحن انتقائيين؟ طب كيف نحن انتقائيين وأنتم ترفضون كانت تشارك في الحياة الإسلامية، وأنه المرأة كانت تعلم الرجال، وأنه المرأة والمرأة؟ فما بصير هالانتقائية، يعني لا تنهى عن خلق وتأتي مثله. فهذا السبب، يعني هي غيبت عن قصد. ومثل ما تفضلت يعني أنا هلأ الآن أعيد كتاب عن المرأة، فأجيت قلت والله خليني أكتب عن النساء، كتاب تكلم عن سير المرأة، منلاقي هالقد صفحات. كان أمر آخر لفت نظري، قبل كم يوم كنت أراجع في سيرة أم سلمة زوجة الرسول، فلقيت اختلف في مولدها واختلف في موتها. لك أم المؤمنين يختلف في ولادتها وموتها. ومنلاقي صحابي يعني من الصحابة اللي أحيانا ما كانوا بعصر الرسول لكن ما شاهدوه، نعرف إمتى ولد وإمتى توفي. طب ما بصير هي أم المؤمنين يا جماعة؟ يعني لماذا تاريخنا لم يهتم ب يعني سيرة زوج؟ حتى كان شو بيقولوا لنا أن الرسول تزوج 9 نساء، والله سبحانه وتعالى خص بهذا الأمر لكي ينشروا العلم. طب وين العلم؟ شيء منقول عن أم سلمة، ما بنلاقي شيء منقول عن صفية، ما بنلاقي شيء منقول أنه كان يعتنى بالتاريخ، خاصة أنه هن كانوا ملاصقين له معه في البيت للرسول صلى الله عليه وسلم. وأيضا
كان في عندهم فقه النساء. يعني الآن بدل ما نقعد نختلف بأمور إنه والله الرسول صلى الله عليه وسلم قال للمرأة مثلا إنه تنتهي عدتها إذا كانت حامل ومات زوجها، هل بوضع الحمل ولا 4 أشهر و10 أيام كذا. كان تجنبوا كل هذه الخلافات. كان في أمهات المؤمنين عندهم هذا العلم فنسألهم عنه، ولكن نحن ما بنشوف أبدا، نلاقي فقط بيحطوا القرآن والأحاديث ويجتهدوا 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 ويجتهدوا. طب اسألوا أمهات المؤمنين أو اسألوا اللي يعني كل أمهات المؤمنين كانوا يحتكوا بمجموعة من النساء. فبنسأل الجيل اللي بعدهم والجيل اللي بعد، كما نسأل الصحابة. يعني ليس سألنا الصحابة وبعد سألنا التابعين وبعد نسأل أيضا النساء. لابد أنه في عندهم علم وهن عندهم الولاء. إذا ما عندهم العلم يقولوا لا نعلم، ولكن لماذا فقط نفند النصوص ولا نسأل؟ نعم. فأبعدت المرأة. سبحان الله. يعني منبهرة وكيف مندهشة، وكيف إنه يعني كيف الإنسان لما يلاقي قرينه في الحياة زي هيك. أنا حاسة، عارفة ليش؟ لأنه كل اللي حضرتك ذكرتيها، وخاصة يعني نحن حتى ياسين أخونا ياسين أحمد موجود، يعني معاناتي ونحن هنا في التطور والتقدم اللي موجود للمرأة في كل شيء. لكن لما نروح في مساجد عمري 16 سنة مساجد، كان كل اللي تكلمتي فيه الآن لما تذكري كتاب أبو شقة يقول لك أنت إخوان، أنت أشاعرة، أنت كذا وأنت كذا. يعني أي شيء أنت فيه يعني مساندة المرأة إلا لا شيء. يعني حتى إنه ممكن تكون عقيدتك، يعني أنا كثير من الماسنجر من الخاص يجوني يقولوا لي أنت إيش توجهك؟ يا أنا مسلمة، القرآن والسنة، ليش إحنا مضطرين نكون يا سلفي يا إخواني يا تضيعوا الناس؟ اللي حتى اللي كانوا يتكلموا عن المرأة بشعارات براقة جدا من الإسلاميين، خاصة كله كلام، والله كله كلام. يعني أنا توقعت إنه هم حتى يخرجوا يعني نساء يستطيعوا يواجهوا الأمة الغربية، الأمة الإسلامية اللي فيها نساء، خرجت نساء طبعا علمانية ضد الإسلام، وأنا أعذرهم في ليش؟ مين فينا تقدر تقبل هذا الوضع السيء اللي موجود؟ هم تركوا حتى الدين بسبب الإسلام هو اللي بيظلم قاعد، فخلينا نترك برمته وتتوجه توجه خالص. يعني مع الأسف إذا وجد احتواء في المجتمعات الإسلامية لما كان وراحت وعملت وكذا، لأنه الحرية. لكن يعني أنا لما جيت على الغرب أنا كنت أشوف أن الإسلام هو طريق الحرية بالنسبة لي، يعني كامرأة أجد فيه كل شيء ربنا مستحيل أنه ربنا المرأة ويعطي حق للرجل. أنا من زي ما قلتي من البداية من أقرب الأقربين، لما خلصت الشريعة وجيت على السويد كانوا أولاد إخواني مستنيني بكتب يقولوا لي يعني كأني أنا خرجت عن الملة، فلازم يدعوني من جديد. يعني أنت توجهك مش سليم يعني. وحتى الكتابات، يعني أنا كتابات عندي ما زال أحلم ما شاء الله عليكي، بس أنا كتبت يعني شو اسمه خواطر شعرية. وكان حتى المقدمة اللي كتب لي مؤلف في الأردن كتب لي المقدمة وكل شيء على أساس وافقت أنها تطبع لي هذا الكتاب. تعرفي لما راح كلية الشريعة وقرأ عميد الشريعة إنه أنا كاتبة عن الحب وعن مشاعر الحب وعن أهميتها فما قبل، مع إنه في كلية أخرى شاب كتب ربيع اسمه طبعوا له، مع إنه هو عن الحب. شاب كتب عن هذا الشيء، بالعكس جاي من شاب. حتى أنا كنت في هذاك الوقت متزوجة وعندي أطفال وكذا، لكن أتكلم عن الحب ليس حرام. منع، قال لا يمكن هذا الكتاب يطبع من كلية الشريعة هناك، فبقى هذا الكتاب بدون أن يطبع. يعني وحسيت أنا أصلا هناك وأنا في ال4 سنوات كان هو يعني أجاهد المدرسين، أجاهد الدكاترة يعني والطالبات اللي قابلين على كل الإهانات والذل اللي يقال عن المرأة في المحاضرات وكذا. يعني
مسخرة، يضحكوا وكذا يقهقهوا. وأنا جاية من السويد يعني كانوا يقولوا لي هذه جاية من السويد، هيك كانوا يحكوا لي لما أنا يعني أنت تجسديه بهذه الطريقة. يعني حسيت إنه معاناتي كلها يعني جسستيها في هذا اللقاء، سبحان الله. وأنا ممكن ما ألاقي أحد يفهم علي إلا القليل من الناس اللي يقول لك اترك يا سعاد، يعني الناس ما حتتغير، الناس ما حتفهم، احنا مجتمعاتنا كذا وكذا وكذا. بس يعني انا سبحان الله، يعني زي ما قلت في الاول، يعني لما يعاندني الناس، لما يكون المحنة اكثر، يعني بحس اني انا بتطور اكثر حتى. يعني مع انه المجتمع السويدي هم الناس كانوا مشجعين بالنسبة لي، كانوا يقولوا لي حتى في المسجد انه هؤلاء الرجال اللي في المسجد سعاد حياخذوا التقاعد وحيكون عندك انت فرصة. يعني السويديين يعني هم ليسوا مسلمين ولا مؤمنين، يؤمنوا بقضية المرأة، يؤمنوا إنه المرأة أيضا لها حق كما هم، مع إنه حتى في الغرب كمان يعني في إجحاف في حق المرأة، لكن هم تطوروا أكثر مننا بكثير. يعني هم في الأمام ونحن لسه يعني فبالتالي حقيقة هو يعني موضوع شجون، ولا يمكن يعني يختصر بهذه الطريقة. لكن يعني أنا فرحانة جدا، يعني لو أقول إنه وجدت شيختي ومعلمتي الله وأستاذتي يخليكي، ودكتورة، الله بارك الله يخليكي. فيك وجزاك الله خير. يعني نحن خاصة مواضيع الفقه اللي هي موضوع الطلاق، مواضيع كثيرة جدا راح نتطرقها، بحيث طبعا الآن هي باللغة العربية، لكن حتى الناطقين باللغة التقرينية محتاجينها. فممكن يعني في المستقبل يكون لنا مجال بحيث الناس حتى تسأل وممكن يلاقوا الجواب، لأنه زين للتطرق في هذه المواضيع. يعني أنا مثلا لما طرحت الأطروحات الإسلامية فيك، الناس كلها صارت تقول لي يعني أنت بتطرحي المواضيع بطريقة مختلفة. يعني أنا مش أكثر الناس علما، يعني كثير قليل علمي، لكن أنا حبيت زي ما قرأت في مقدمتك، يعني أنت يعني تريدي إنه المجتمع يتغير، إنه يكون واقع في حياتنا، إنه الدين يكون شيء جميل. وفعلا الإسلام شيء حقيقة يعني يحترم الكبير، يحترم يعني كل واحد، يعني كل أعطي لكل ذي حق حقها يعني. والإسلام لما يقول القرآن رحمة، فكيف يكون رحمة للعالمين ويظلم المرأة؟ كيف تظلم المرأة يعني؟ وهي صحيح، الأم وهي الزوجة صحيح. وهي الأخت وهي كل شيء. يعني شيء في تناقضات كبيرة جدا اللي ما وكثير من الأخواتنا مع الأسف الوراثة وأخذوا العادات والتقاليد وقبلوها، فبالتالي فأصاروا يقولوا الإسلام يظلم المرأة، الإسلام يظلم المرأة. أقول لهم لا، الإسلام لا يظلم المرأة، لكن المسلمين ظالمين ثم ظالمين ثم ظالمين. وما ممكن يتغير الوضع إلا إذا المرأة هي نفسها طالبت، هي المرأة نفسها خلاص. هو هكذا، يعني زي ما يقولوا يعني ما حك ظهرك إلا ظفرك. يعني حياة المرأة في كل العالم، مش بس بين المسلمين، في كل العالم لازم تجتهد أكثر، عشان لازم ترجع حقوقها، يعني بنفسها لازم تقوم بهذا الشيء. أما إنه تقبل الوضع كما هو، حيكون يعني وضعها كما هو لا يتغير، وما حد حيجي يغير. كثير من الغربيين كانوا يجي يقولوا لنا القرآن قديم، فلو أنتم تغيروا النص، فنقول لهم لا، القرآن مش قديم، المسلمين هم اللي قدماء، تفكيرهم هو القديم، مش عايزين يجددوا، مش عايزين يتماشوا مع العصر. يعني يتوقعوا اني انا مثلا خاصة جيت عمري 16 سنة في الغرب، يتوقعوا اني انا حقبل العادات والتقاليد والظلم اللي شفناها بين النساء في بين اهالينا وفي مجتمعاتنا. وانا نفسي يعني عانيت فيها كثيرا، ويعني وحاربت بداية من البيت، من الاهل، القرائب، الاقرباء والمجتمع، وهكذا يعني كل شوية حتى تصبحي وحيدة. يعني حتى اقرب الناس ليك يعني يبتعدوا، تصبحي وحيدة، لانه تحمل فكر مختلف، لانه انت يعني مش كالجية، يحطوك انت مش كالجية. يعني ما شاء الله أوافق على كلامك كله وكل اللي تعرضت له أنا تعرضت له. ولكن أنا يعني مع أنه الإنسان إذا كان
يمضي. يعني دائما بتذكر لما أصحاب الأخدود ولما قال لها يا شوفي، يعني كان ظاهر الوضع إنه كلهم غلطانين وكلهم وراحوا فيها على الأخير وانحرقوا، بس من بالي امضي يا أمي. وعلى فكرة أنا لما أقرأ بسير القدماء بتقوى أكثر. يعني مثلا شوفي هلأ أنا أعيش بالسعودية وأنت كنتي بالسعودية، معروف هون مين مرجع الفتاوى؟ ابن تيمية. وشو اسمه؟ شيخ الإسلام. بس لما كان على قيد الحياة كتب ابن بطوطة لما إجا على دمشق لقى الناس بالمسجد عم يضربوا شيخ بالجريدة والنعال وضربوه على كل أنحاء جسمه، طلع ابن تيمية أفتاء ما أعجبون. فدائما الناس لا يقدرون الإنسان بعدين. وأما الحرب اللي تشن ضدي وضدك، أنا برأيي إنه هدول الناس منمطين، والمرأة منمطة أكثر. تعرفي ليش؟ لأنه المرأة قابلة للتخويف، فلما يضلوا يخوفوها دائما يخوفوها، اصحك اصحك وانت اكثر اهل النار وانت اذا عملتي فالمرأة صارت خائفة خائفة، فصارت هي نفسها بدها تدافع. يعني تعرفي التجربة اللي عملوها على القرود، انه اللي مد ايده على الموزة صار مي، فصار اي قرد بمد ايده على الموزه بيضربوه لحتى ما تنرش المي عليهم كلياتهم. فنحن هيك عم يصير فينا. فانا بالعكس كل ما شفت آلام النساء ازداد جرأة، وما بيهمني وما بيهمني. وحتى لو هجموا علي يعني دارسين العلم، لانه انا بلاقيهم منمطين. حتى اللي درسوا العلم، يعني انا الاساتذه اللي درست عندهم فبيقول لك اصحك تجتهدي واصحك تقولي واصحك تاخذي قول لابن حزم. طب شو ابن حزم؟ يعني ابن حزم عالم، واصحك تاخذي قول لابن تيميه اذا انفرد فيه، واصحك ليش؟ يعني ليش هدول مع علماء وفقهاء وبيعرفوا، ما ممكن انه يكونوا سابقين زمانهم؟ جابوا فتوى انت شايفه الان شاذه، بس هي يمكن تكون بالزمن هداك ما لم مناسبه، لكن الان بالعكس مناسبه جدا جدا لهذا الزمان. وقول الجمهور يمكن يكون ما عاد مناسب. بعدين هلا اللي عم يجرئني اكثر واكثر انه احيانا قول الجمهور عم يكون يعني مثل لما اجتمعوا كلهم انه المراه ما لها دواء. يعني المذاهب الاربعه بتقول المراه ما لها دواء، الان الفتاوى الجديده تجاوزت هذا الامر. فلو قال الجمهور، المهم الخطا والصواب، المهم ماذا قال الله في القران، المهم ماذا يعضد هذا من الاحاديث. فانا كل هذا عم يجرئني، كل هذا عم يجرئني اكثر واكثر واكثر. فانا ان شاء الله ماضيه وسعيده اني لقيتك. وفي معنا على فكره الدكتوره سهيله زين العابدين، في معنا كثير ناس بهذا التيار. يعني نحن مالنا وحدنا، وكلهم دارسين شريعة بالآخر، وكلهم ما شاء الله على علم وعلى فهم وعلى فقه وعلى عقل. فأنا مطمئنة إن شاء الله. نعم. يعني زي ما ذكرتي نحن كانوا لما يدرسونا يقولون من الحزم أن لا نأخذ برأي ابن حزم. تخيلي يعني نعم. ليه؟ لأنه هو يبيح الغناء، يبيح كذا ويبيح كذا. يعني أصبحنا الآن في مجتمعات، يعني أنت كمتدينة يعني مراقبة كيف تفكري. نزلتي فيها شيء موسيقى الكل يحاسبك فيها موسيقى وكذا. يعني أصبحنا كيف زي ما قلتي مسيرين بطريقة، يعني لا أصبحنا لا نستعمل العقل. يعني إنه فاكرين إنه الله سبحانه وتعالى كل إنسان كرمه وأعطاه لما يقول يعني إنه حتى يعني رفض إنه يكون وسيط بينه وبين الله سبحانه وتعالى. يعني ما في أكرم من هذا من الله سبحانه وتعالى، إنه أي إنسان يعني حتى المرأة لا هي بتولد مع شخص ولا بتندفن مع شخص، هي لحالها بتندفن، لحالها بتتولد، لحالها يكون حسابها، لحالها بتدخل الجنة أو النار. فكيف زي ما قلتي في البداية تذكري إنه الإنسان لما يهيأ. أنا زمان أتذكر كانوا يقولوا إن الإنسان المرأة لا تطلع لو خرجت من البيت تعمل مشاكل وفساد وكذا. فدائما كنت أقول طيب لو الفساد جاء عندها في البيت إيش حتعمل؟ وشوفي الآن نحن في زمن وصلنا، هذا زمان يعني أنا كنت أقول الآن زمن الموبايلات، يعني قمة الفساد. يعني العلاقات اللي سايرة على الفيسبوك وعلى الحرية اللي موجودة، ما حد يراقبك غير الله سبحانه وتعالى. مين حيراقبك؟ يعني عندك عاملة الكود، ما حد يراقبك غير الله سبحانه وتعالى. يعني شوفي اللي ما عنده رقيب داخلي في هذا الزمن اللي موجود الآن حدث ولا حرج. يعني حتى متزوجين، نعم. حتى لحالهم، حتى كذا، يعني الصور الإباحية وغيرها وغيرها. فلذلك نحن يعني إنه المجتمع الإسلامي لما ينسى بناء الإنسان، وهي المجتمعات اللي الآن صارت يعني تتشبه بالغرب فقط، والغرب تعبان. نحن عايشين في الغرب. يعني لما تفكر إنه بس خروج عن العمل هو الحرية، لا، مين قال؟ يعني هو كدح، هو تعب. تشتغل 8 ساعات برا وتشتغل في البيت وتشتغل مع الرجل مع الأطفال وكذا. يعني بالعكس هو الإسلام هو التوازن. يعني لما أعطى توازن. نعم. لكل إنسان يعني مجاله، وإنه أنت ما أنت مجبرة، يعني أنت ما أنت ممنوعة تشتغلي،
ما انت ممنوعه تكوني نشطه في المجتمع، لكن مش مجبره انك والله لازم تشتغلي. تعرفي عندنا مشكله انا سوف نتكلم عنها، انه الرجال المسلمين الان في اوروبا وفي امريكا مش عاوزين ينفقوا على نسائهم وعلى اولادهم. ليش؟ لانه الحكومه تنفق على اسرتهم وعلى اولادهم، فيقول لها الرجل ليش انا انفق عليك؟ احسن احنا ما نخبر الحكومه، خلينا يعني زي ما هيك يعني وهم يصرفوا عليك. تخيلي وصلت بهم الانحطاطيه، انه النفقه اللي ربنا شرفوا فيها وكرموا فيها انه يكون هو المسؤول المعيل اللي ياخذ اجر عليه اكثر، افضل الصدقه يعني يعين اهله، مش عايز يعني يتهرب تهرب يعني. وعشان ايش حيعمل الفلوس اللي يشتغل فيها ما بتعرفي، يعني وين حياخدها؟ على القبر معاه حياخدها ولا وين ما حياخدها ما بعرف. فنحن عندنا اصبح عندنا يعني احنا مذبذبين لا بين هؤلاء ولا بين هؤلاء، يعني مش عارفين هل نعيش بالطريقه الاسلاميه، هل نعيش بالطريقه الغربيه، ولا بالعادات والتقاليد. والله يعني في متاهات لها اول ما لها اخر، فنحن مش حنخلصها فيها اول لقاء. يعني انا شاكره لك جدا، وطبعا احنا دخل عندنا المغرب فلازم اسلي المغرب كمان، ويعني مبسوطه جدا. وانه المشاركين ايضا او متابعين او متابعين او متابعينك ان شاء الله، ربما متابعينك نحن نكون جديدين عليهم على الباب هذا من ناحيه الغرب او من ناحيه المجتمع الحبشي، كما يقال ارض الحبشه كما تعلمين، يعني ارض بلال الحبشي. كنت انا اول لما نزلت على الاردن، طبعا عندي صديقات في الجامعه سوريات واردنيين فلسطينيين من كل المجتمع، فكانوا يفكروا اني انا اسلمت، يعني يقولوا لي متى اسلمتي؟ كنت ازعل جدا. تعرفي اقول لهم انتم ما تعرفوا عننا انه الاسلام دخل عندنا قبل ما يجي عندكم، كيف ما تعرفوا هذا الشيء؟ فكنت اقول لهم انا مسلمه من الاول، وتعلمت اللغه العربيه مش لغتي الام لكن تعلما. فكان من اروع الايام اللي عشتها هي الاردن، لانه جمعتني بناس كثيرين من كل الطوائف ومن كل المجتمعات الإسلامية. فنحن حابة أعطيك الكلمة إلك الأخيرة، فإن شاء الله تعالى، وكأنهم قاعدين يتصلوا من هنا أو يسألوا، بس أشوف دقيقة أنا أول واحدة. شيء بدي أشكرك شكر جزيل جدا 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 على هذا اللقاء، وكثير انبسطت إنك بتشاركيني هذه الأفكار. واكيد ما يعني نحن ما بدنا نميل مثل ما ظنوا بعض المتابعين وعلقوا، لا نحن بدنا نرجع الكفه، لكن لما تكون كتير كتير مايله، لما بدنا نشد شيء ثقيل فبنضطر ننحني شوي لقدام، فهو ليس ميلا بقدر ما هو من كتر الثقل، فنحن محتاجين انه يعني يبين كانه عم نزيد شوي، بس بالحقيقه ابدا نحن ما لنا عم نزيد على الاطلاق، وبالعكس إن شاء الله بدنا نوصل إلى المنتصف. وعلى فكرة أنا قلت لك وحقول هلأ للي عم يسمعونا، أنا درست طالبات أريتريين ما شاء الله. بتعرفي بالسعودية في كتير من الحبشة ما شاء الله والله من كرام الناس، أعطوني أحلى فكرة عن الشعب من حوالي 3 سنين، وهلأ بدأت معهم مادة كمان، مادة التربية يوم الثلاثاء بدأت معهم. هي طبعا تدريس هلا الآن صار عن بعد، بس بالأول لا يعني كان. فالله يجزيك الخير، هون السعودية عن جد وفرتنا نتعرف على جميع الشعوب. وأنا على فكرة سافرت إلى الشرق وإلى الغرب، يعني ولي أقارب ساكنين برا، بعرف آرائهم وبعرف كيف بيتعاملوا مع المرأة، وبعرف كتير شغلات. فهذا اللي بختم فيه. الشكر الجزيل إليك، وإن شاء الله يعني أنا وياكي إيدي بإيدك، ومعنا كتير ناس على فكرة أنا حعرفك عليهم، وإن شاء الله حنمضي. وبدي المشاهدين والمشاهدات يثقوا إنه والتوازن ما بدنا نميل أبدا. يعني إحنا زعلانين من الميل اللي لصالح الرجل، فأكيد نحن معنا وقت لحتى بس نعدل الكفة. وبدي أشكر الأخ ياسين اللي لسه الله وبيمدحك مدح هائل ورائع، راح انه انا وياك نتشارك بكتاب بركي ان شاء الله بيمشي الحال ونتشارك. هو يعرف من زمان اني انا احب الكتابه وعاوزه أكتب، ما سنحت الفرصه يعني، لكن ربما يعني يكون نعم. زمنها جو، ان شاء الله تكوني انت فاتحه خير على هذا المجال. يعني اشكرك ان شاء جدا الله. وبارك الله فيك وجزاك الله خير على الوقت تينا، وحيكون الله يخليكي. لقاءات، و يعني شكرا لك وشكرا للمتابعين تبعك وكل المتابعين، بارك الله فيكم، ويكون لنا لقاءات باذن الله. جزاك الله خير، ان شاء الله. واختم لنا بالدعاء. الى اللقاء. يعني تفضلي.
لا لا والله انا على فكره بحب الدعاء في السر، لا احسن ابدا ابدا الدعاء في العلن. يعني بحس انه خاصه انا لما ادعي بينزلوا دموعي وبكون بحالي، فبحب كثير كون لحالي في الخفاء بيني وبين ربي. وكثير انبسطت على فكره لما لقيت انه الرسول صلى الله عليه وسلم ولا مره جمع الناس او بعد ما انهى شيء يعني دعا هو وياهم، الا طبعا وقت يكون في كسوف او صلاه الاستسقاء. فهذا كثير عجبني لاني انا اميل الى الدعاء في الخفاء. فانت اذا بتدعي لنا الله يخليك يعني ويبارك سبحان فيك. الله وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، وصلى الله وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الى الى اللقاء. اللقاء.